سلام سلام غاليتي الزينات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. حبيبه قلبي، ليكم وحشة، ليكم الف وحشة، توحشتكم بزاف. على بالي طولت الغيب عليكم، الله غالب الظروف. توحشتكم بزاف كما قلت لكم، ان شاء الله نتوما تاني تكونوا توحشتوني كما توحشتكم انا. بلا ما نطول عليكم، اليوم جيتكم بوصفه الطونه اللي راهي دايرة حاله حاله حاله. هكذا جبتها لكم بوصفة خفيفة وظريفة بنينة كيما يحب الخاطر، مع الرز الله الله عليها، كيما حبيتو باش تكومبانيوها ب les frites ولا باش حبيتو. بلا ما نطول عليكم نبداو بسم الله. واش عندي؟ جبت المقله تاعي، درت فيها زوج ملاعق تاع زيت نباتي عادي، ملعقة كبيرة تاع الزبدة، نديروهم يتقلاو يتكتكو غير بالطبع. هذه هي. واش نجيب معاه؟ باش نجيب ثاني جبت ال thon. ال thon شوفوا الله يبارك راه ملحم بالطبع والشان، تقوشي لحم ماهوش تقوشي كامل. ال thon غسلته، قلت لكم درت المقله تاعي فيها الزيت والزبده راهي تتقلى. دوك نجيب ال thon تاعي، خليته يتقلى الله الله عليه، خاطر راح يمد بنا خير وخير، خير ملي ديروه هكاك directement في la sauce تاعكم. هكذا خليته يتقلى بالطبع والشان، ما حمرتوش مليح، خليته غير هكا ياخذ البنه برك تاع الزيت والزبده. هذا ما كان. واش نقول لكم، واحد الريحة واحد البنه تستاهل فمكم، شهيتكم ان شاء الله في الجنة. كما قلت لكم راهو متواجد ومتوفر وراه رخيص ما راهوش غالي. دوك هنا كي تقلى لي واش درت انا، نحيته من المقله، نحيته كامل، خليت هذيك الزيت شوفوا كيفاش راهي تتكتك تتكتك الله الله. واش درت لها؟ درت لها 3 حبات طوماطيش كانوا طايبين بالطبع والشان، هكا رحيتهم خلطتهم قلت لكم مع الزيت والزبده، رحيتهم. واش ندير دوكا؟ ندير معاهم les épices واللي هما عندي الثوم، عندي الرند، عندي الملح، عندي فلفل الكحل، عندي راس الحانوت، عندي فلفل الاحمر، وعندي الزنجبيل والملح bien sûr، بلا ما ننساو الملح لازم هذاك. هذه هي، خلطتهم مع la sauce تاعي، sauce tomate عادي مع ملعقة كبيرة تاع طماطم مصبره، طوماطيش تاع باطا كيما نقولوا حنايا. خلطتهم مليح خاطر الرند رايح يمد بنا في sauce rouge كامل، لازم نديرو ورقة تاع الرند. خلطتهم مليح الله الله. شوفوا كيفاش ولات la sauce تاعي عاقده بالطبع. واش زدت لها لهنايا؟ درت لها كاس تاع الماء باش يطيب لي مليح هذاك ال thon، خاطر غير تقلالي برك ما طابليش، هو ما فيهش الروح كيما الدجاج، الحوت ما فيهش الروح، الا شم النار راه طاب. كيما راكم تشوفوا درت كاس تاع الماء عادي درتو. دوك ندير ال thon تاعي لداخل الله الله. شوفوا بعد ما غلات دوك نستف ال thon تاعي، بنه خرافية، بنه واش نقول لكم، شهيتكم ان شاء الله في الجنة. راني نسجل وراهي شتا تصب، اللهم صيبا نافعا ما شاء الله يا راكم تسمعوا ما شاء الله، اللهم صيبا نافعا. ان شاء الله اللي في قلبه حاجة ربي يكتبها له وينويها له ان شاء الله. نكمل الفيديو تاعي. درت لها زيتون، تحبوا ديروا جلبانه، تحبوا ديروا زيتون، واش حبيتوا، تحبوا ما ديروش كامل، تقدروا même تخلوها هكذاك ونخلوها تتكتك غير بعقلها. انا راني في البالكون، راني نسجل معاكم، شوفوا ما شاء الله تسمعوا ما شاء الله شتيوه بالطبع. هذه هي بعد ما طابت لي la sauce rouge تاعي قلت لكم بالرند تاعها. واش درت لها؟ درت لها معدنوس. هذه هي la sauce و la sauce tomate تاعي بال thon راهي واجدة. واش درت معاها؟ كيما شفتوا في اول صوره درت معاها الروز، حطيت الكاسرونه تاعي تغلي فيها زوج كيسان تاع الماء، شوية ملح شوية زيت، خليتهم يغلو. من بعد درت كاس تاع الروز بعد ما طاب طبعا الروز. واش نديروه؟ من الماء السخون يغلي للماء بارد باش تقعد la texture تاعو تقعد هكذاك، تقعد جديدة، فهمتوني؟ شوفوا الروز هذاك راني معشت، راني شاده فيها بلا ما نطول نكمل معكم الفيديو. هاوليك الروز تاعي خلطت معاه شوية زيتون. هذه هي، ستفت ال thon تاعي. راني معاكم ومع جتا، الله يبارك خيرك يا ربي. هذه هي تستفوا، قلت لكم كيما حبيتوا الديكور اللي حبيتوه ديروه، même تحبوه تاكلوه هكذاك بلا روز عادي. هذه هي، وان شاء الله تجربوه. نتلاقاو ان شاء الله فيديو واحد اخر، وصفه واحدة اخرى سهلة اقتصاديه. سلام.